بسم الله الرحمن الرحيم. الآن أدعو أمام حضراتكم فضيلة الأستاذ الشيخ محمد بن سعد الدوسري مدير مكتب الدعوة والإرشاد إسلام آباد، فليتشرف بل يخطب أمامكم الشيخ محمد بن سعد الدوسري حفظه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أصحاب المعالي والفضيلة، فضيلة صاحب المعالي والفضيلة الشيخ سميع الحق أمير جمعية علماء الإسلام، وصاحب المعالي والفضيلة الشيخ الدكتور محمد رفيع عثماني رئيس جامعة دار العلوم في كراتشي، وأخي صاحب الفضيلة الشيخ قاري محمد حنيف قلندري الأمين العام لوفاق المدارس العربية، إخواني أصحاب الفضيلة العلماء، وإخوتي الحضور من طلبة العلم والطلاب والحضور الأكارم، أحييكم وأرحب بكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنه ليوم مبارك ويوم سعيد أن أقف بين إخواني العلماء وطلبة العلم. أتوا في هذا الجمع ليستفيد بعضهم من بعض، فالعالم يوجه طلبة العلم بتوجيهاتهم السديدة من خلال خطبهم المفيدة وكلماتهم التي يحتاجها طالب العلم. والطلاب الحضور هم أيضا أتوا ليستفيدوا مما يوجههم العلماء به. فهذه أيها الأحبة نصيحة مني للعلماء ولطلبة العلم، أن تستثمر هذه الاجتماعات وأن يحرص على حضورها وإقامتها بما فيها من خير عظيم وتبادل للخبرات والتشاور فيما يعود نفعه على العلم وأهله في هذا المكان المبارك. إن هذه المنظمة جمعية منظمة وفاق المدارس أثلج صدري ما سمعته من أخي فضيلة الشيخ محمد حنيف مما تقدمه من جهود وما تقوم به من عمل في ترتيب أمور المدارس الدينية. وأسعدني أيضا ما سمعته من الأعداد الكبيرة من الطلاب في هذه المدارس. فهذا أيها الإخوة شيء مثلج للصدر ومكتسب يجب أن نحافظ عليه. هذه المدارس المباركة والجامعات الدينية التي نعتبر أن لها
الدور الكبير في الحفاظ على هوية الإسلام والمسلمين، وقامت بخدمة كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وركزت وأكدت على حب صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا معروف ومشاهد من مناهجها وما سمعناه من المشايخ ولقائي بعدد من الطلاب في مدارس أخرى يشهد على ذلك. فإنني أيها الأحبة أسعى في سعادة، وأيها سعادة وأنا بين العلماء وطلاب العلم، فإنني أفتخر بأنني التقيت في هذا اليوم المبارك بهذا الجمع الغفير وهذا اللقاء الذي يجمع العلماء وطلبة العلم. ومجيئنا هذا مع فضيلة وكيل وزارة الشؤون الإسلامية شيخنا الفاضل فضيلة الشيخ الدكتور عبد العزيز العمار، الذي ما إن سمع أن هذا اللقاء سيعقد فإنه فرح وسر أيما سرور بأن يتشرف بلقائكم والحضور أمامكم، وهذا تيسر بتوفيق من الله سبحانه وتعالى وفضل منه عز وجل، ثم بجهود أخيكم وإخوانكم فضيلة الشيخ قارئ محمد حنيف حفظه الله، وفضيلة الشيخ سعيد يوسف حفظه الله، وفضيلة الشيخ الدكتور محمد إلياس، فقد اجتمعوا بنا في إسلام أباد وحرصوا على اللقاء والسلام على فضيلة الشيخ، وعرضوا عليه والتقى به فضيلة الشيخ وعرض على فضيلته الحضور في هذا الملتقى المبارك الذي يجمع العلماء الأفاضل ويجمع طلاب العلم في المدارس الدينية. فرحب فضيلة الشيخ وكل يوم يتابع معنا أخانا الشيخ محمد حنيف، يتابع في اليوم مرات عديدة ويؤكد على استضافتنا وحضورنا، وتيسر ولله الحمد أن نلتقي بكم في هذا الجمع المبارك. أقول للعلماء وطلبة العلم هنيئا لكم هذا الاجتماع، وأهنئكم بهذا، ولتهنئوا بما تستفيدون بما تستمعون من توجيهات من الكبار العلماء الأفاضل. ففي هذا الجمع وفيه دلالة على وحدة الكلمة وعلى وحدة الأمة الإسلامية، فهنيئا لكم هذا. وأقول وأختم بأن أنقل لكم أيضا تحيات سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين في إسلام أباد، سعادة الدكتور السفير عبد العزيز بن إبراهيم الغدير، فهو يبلغكم السلام ويتمنى حضوره في هذا الجمع. والشيخ عرف ذلك وعرف أن لديه اجتماع رسمي، وكان بوده أن يحضر ويسلم عليكم، فأنقل لكم تحياته. وأقول وأنصح أختم بأنني أوصيكم أيها الإخوة وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فتقوى الله سبحانه وتعالى صمام أمان، وفي تقوى الله سبحانه وتعالى بأن تتقوا الله، وذلك بفعل أوامره واجتناب نواهيه. وأوصيكم أيضا وأختم بأنني أوصيكم بالتمسك بكتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدفاع عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن تمسكتم به فلن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. وقال عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. وإنني أقدر وأثمن ما تقوم به هذه المدارس المباركة والجامعات من خدمتها لكتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. فبارك الله في جهودكم وحفظكم وجعلكم هداة مهتدين ونفع بكم الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، واجعلنا ربنا من عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بیانات کا مختصر الفاظ میں ترجمہ فرمائیں۔ دونوں مہمانوں کی گفتگو کا خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے کہ دونوں حضرات نے آج کے دن کو اپنے لیے زندگی کا ایک بہترین دن قرار دیا۔ خاص طور پر جو نائب وزیر اوقاف ہیں، انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ آج مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ میں آج پھر سے نئے سرے سے گویا مسلمان ہو رہا ہوں اور ایک نئی زندگی شروع کر رہا ہوں، کہ اسلام کی جو شان و شوکت یہاں وفاق المدارس العربیہ کے تحت ہونے والے اس اجتماع، طلباء اور علماء کے اس جمع غفیر کو دیکھ کر دل میں جو کیفیت پیدا ہوئی ہے، اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اور دوسری بات انہوں نے فرمائی کہ عالم اسلام میں کم از کم میرے خیال میں اس کی مثال ملنا مشکل ہے۔ میرے بھائیوں، یہ میرے اور آپ کے لیے یہ حرمین شریفین کی سرزمین کی نسبت سے کلمات ہمیشہ کے لیے باعث افتخار رہیں گے۔ اور ایک بات انہوں نے اور فرمائی کہ دیوبند کی تمام جماعتیں، مختلف اذہان یا مختلف خیال رکھنے والی جماعتیں، آج میں دیکھ رہا ہوں کہ تعلیم کے وفاق میں، تعلیمی میدان میں جمع ہے۔ تو ایک بات فرمائی کہ مجھے یقین ہے کہ حقیقت بھی ایسا ہی ہے کہ علم ہی ہے جو سب کو جمع کرتا ہے۔ یہ بھی میرے اور آپ کے لیے خوشی کی بات ہے۔ وفاق المدارس العلمیہ پاکستان، وفاق المدارس العلمیہ پاکستان۔